الاخبار؟ هادشي اللي تربح. واش الدراري كتسمى تكونوا بخير وعلى خير؟ معكم فيديو جديد في نهار جديد. اليوم الدراري ما شفتونيش، ما كاينش في ال setup. اليوم عندنا لكم حاجة جديده. اليوم غادي نديروا واحد unboxing اللي طلبناها من تيمو. commande يلاه وصلتني، يلاه جابها لي livreur. الاخوان صوني في التليفون، ماشي عرض الاخوان من تيمو، هادشي شريته بفلوس الاخوان، كومونديتو. المهم كومونديت شي لعيبات اللي زوين اللي غيعجبوكم. المهم غادي نحلوا الكوليا وغادي نشوفوا ال plan ديالها كي داير. ارا داك المقص، بحال باغي نخفنا انا شي واحد، انا باغي نحل كوليا. المهم الاخوان خديت شي لعيبات هنا اللي زوينين، شي حاجة رخيصه، شي حاجة غاليه، ولكن شي حاجة غتعجبكم. المهم غنشاركوها معكم. كاين واحد اللعيبة اللي ناضيه الصراحه، اي واحد عنده setup الاخوان كيبغي يخدم بها. المهم غادي نشوفوا اول produit الاخوان اللي هو هذا. هادي خديتها سيدي، هادي خديناها على ود ال PC portable الاخوان. هاد اللعيبة هادي راه معروفه، كدار ال PC portable باش كتحط عليها PC portable ديالك بحال هكا، باش ما تبقاش حاطو فوق رجليك ولا شي لعيبه. هي كما كتشوفوا الاخوان هي هادي حاجة مزيانه. اتمنى الاخوان غنخلي لكم في ال description اللي بغا يتقداو ولا شي حاجه. هادي خديتها على ود الخوادري الكبير على حساب ال PC ديالو. غنشوفوا ال produit الاخر الاخوان. كاين ما يتقال. كاين هادي، ما عرفتش الصراحة شنو فيها هادي هنايا. نشوفوا شنو ال plan ديالها. حلو هادشي الصغير الاخوان راه ما كتعرفش كاع، راه كتبان لك الحاجة في تيمو كبيرة في التصوير، كتوصلك كتبان لك صغيره. المهم هادي ما عندنا ما نديرو بها، هي نحيدوها. شوفوا ال produit اللي فيها الثاني، فيها اكثر الوراق ما عندنا ندير بهم. هادو واقيلا les زياد، عقلت عليهم les زياد. هادو les زياد الاخوان sans fil، حاجة مزيانه. كابل ديالهم type C كما كتشوفوا، فيهم 90 في ال charge بعدا مشارجين. هما هادو الاخوان ال plan ديالهم ناضي، كيجيو بحال هكا في الودينات. انا الصراحة ما كنعزش نخدم بهادو connecté، هما تكونيكتاو بعدا مع شي تليفون، وقيلا déjà شي واحد كونيكتاهم هادو normal. كما كتشوفوا ديال البواطه ديالهم كيجي معاهم câble type C ديالهم، حاجة مزيانه زعما. الثمن ديالهم زوين، حتى هو راه غتلقاو الثمن ديالو في ال description الاخوان. من بعد نجربوهم وانتم ندوزوهم على جنب، نحطوهم هنايا. نشوفوا دابا شنو كاين عاوتاني اخر هنايا. جبال بحال داكشي ديال المرابحه، كتبدا تجبد شي حاجة هنايا. كومونديت هاد اللعيبة هادي ديالي الاخوان، على حساب فاش كتخسر لك شي مانيطا ولا شي حاجة كتبغي الفيسات. هادي انا اللي كومونديت هاد الدراري، حتى هي راه مزيانه. حلوها نشوفوا ال plan. كاينه واحد الماركة فيهم دايرة بحال الفيسوس الاخوان، انا في الاول صحابني واش هي، ولكن صدقات ماشي هي. البواطه ديالها صغيرة كما كتشوفوا دابا ال plan ديالها. بلاش نحلوا هاد العجب هذا، كتحل واقيلا هكا نكذب. شرقها معلم، شرقها ال plan. هانتوما الاخوان فيها هاد الريسول ديال الفيسات، الا كتكون عندك مانيطا مثلا صغيرة ما كاناش شي لعيبات اخرى اللي قلت لكم الدراري، كيكون فيها واحد ال bouton هنا كتكون بحال الفيسوس، يعني كتبدا تحل وكتسد راسها. هادي فيها هاد الريوس هذا الصراحة كاع كيفاش يتجبد هاد العجب هذا، والله ما عرفت. باش نشوفوا هاد ال plan هذا، نجبدو شي واحد هنا، ها هو واحد. المهم داير بحال شي ستيلو صغيور، كتنفع فيها الفيسات ديالها نتوما كما كتشوفوا الدراري. المهم هذا هو ال produit الثالث. دابا باش وصلنا غنرجعوها بلاصتها باش ما تجينا حتى شي حاجة. الحاجة اللي ما رجعتهاش لبلاصتها مشات لك، والله مشات لك. هذه بالنسبة اللي عندهم كما قلت لكم مكانه مانيطا اي حاجة، PC portable مثلا كيكونوا فيه دوك الفيسات صغار، يعني كتبغي تحلهم ما كتبغيش تدي عند المعلم، كتحل داكشي الراس. راه باقي الاخوان ما نجبدو هنايا. هذه غنخليوها بلاتي الاخوان، غنشوفوا شنو باقينا في هذه الدخلة. هذا باقا شي حاجة واقيلا صغيرة هنايا. اجيو لهنا، كاين هاد النظاظر ديال الاخوان راه معروفين، تا هما ناضيين، تا هما ان شاء الله توليو تشوفوني بهم في الفيديوهات الاخوان وال reaction من قدام، توليو تشوفوا فيديو تاع ال gaming بزاف. هانتوما الاخوان كما كتشوفوا نكملوا بهم الفيديو. اش بان لكم نكملوا بهم الفيديو الدراري؟ المهم تا هما زوينين، تا هما عجبوني خديتهم. شوفوا دابا ال plan ديال هنا. دابا هنا كاين ال RGB الاخوان، هنا كاين الاضاءة، كاين هنا واحد البوله ديال الاضاءة بحال ديال هذه. كاين واحد الاضاءة الاخوان كما كتشوفوا مع السيبوره ديالها، اللي بتوقفها على جنب بحال هكا مثلا، بديتي توقفها هكا ولا بديتي توقفها مثلا واقفة بالعكس. ها هو ال plan ديال العكس ديالها. غادي نتيستيها لكم دابا الاخوان. غادي نحلوا لها البلاستيك هذا، شوفوا ليها ال plan، نديروا لها هكا هكا وهكا وهكا حتى هي لاستيك. انا جايب حدايا PC portable الاخوان ديال الخوادري، غنتيستي لكم ال plan ديالها كي داير. هانتوما كتكون واقفة بحال هكا باش نركبوها وغادي تشوفوها شعلات. ركب هذا حداك مليح، بعيد على ديك البلاصة. لا واش انا ولا ليه؟ راه ليه ركب تما. هانتوما كما كتشوفوا الاخوان فيها ال RGB بال télécommande ديالها. كاين ال télécommande ديالها، ديال ال télécommande ديالها، ال télécommande ديالها عادية كما كتشوفوا. هانتوما بقى نبدل الالوان، كتحيد لها هاد اللعيبة هادي. انا راه كتزيد الضوء الاخوان، اللي بديت تزيد الضوء، طفي داك الضوء، طفي داك الضوء، شوف طفي الاخرى ديال ال softbox حتى هي. انا راه كدير الالوان اللي بغيتي، مثلا عندك الزرق. بحال دابا انا غندير مثلا الزرق، هانتوما كما كتشوفوا الدراري انا غنزيد لها الالوان، راه حيتاش عندي الاخرين مجهدين فهمتي. غادي نديرو الاحمر مثلا، شنو راه كاع ال télécommande واقيلا، ها هو الاحمر كما كتشوفوا الدراري، هانتوما الخضر. المهم فيها بزاف ديال اللعيبات، حتى هي راه مزيانه، كتركب USB مع ال PC، حتى هي راه ناضيه. المهم حتى غنخليوها على جنب الاخوان بحال هكا. ودابا شنو بقى لينا؟ شنو بقى اخر؟ بقى لنا والو هنا، ميكا باقا عامرة الدراري. ودابا راه كاين شي حاجة اللي بغيناها وشي حاجة اللي مزيانه الدراري، بزاف ديال الدراري ديال ال setup اللي هو هذا الاخوان، ومايك الاخوان، مايك الصراحة اللي زوين، يعني كتلقى مشكل بزاف في الصوت الاخوان. غادي تشوفوا دابا unboxing اللي ناضيه، غادي ندير لكم التليفون من الفوق الاخوان باش تشوفوا ال unboxing، غنحلوا الكريتينا وغنشوفوه وغندير لكم فيديو عليه ان شاء الله في الحلقة الجاية. غادي نتيستي لكم الصوت، دابا غادي نديروا ليه unboxing ومن بعد غندير لكم فيديو على الصوت ديالو نشوفوه قبل وبعد، وغنوريكم بلا تعديلات بلا حتى شي حاجة الاخوان. دابا الاخوان غنحلوا الكرتونه ديالهم كما كتشوفوا بحال هكا، يا بسم الله يا بسم الله. واو التغليف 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 شي حاجة هربانه الدراري كما كتشوفوا على هاد اللعيبة هادي باش كتسيبورتي باش ما يكونوش عليه شي اضرار ولا شي حاجة. عاطينك مع هاد الكتاب هذا made in China، واو الكتاب هذا راه ديال la fac، هذا خصك تقرا فيه. المهم فيه هادشي ما عندنا ما نديرو بها الاخوان. كما كتشوفوا هنايا عندنا هاد اللعيبة هادي، هاد السيبوره هادي يا سيدي يا سيدي، بلاتي نحلو لها هاد الميكا هادي هكا. هادي على حساب الا عندك البيرو الدراري، بيتي مثلا يولي المايك يولي يجي حتى لعندك ولا شي حاجة. كما كتشوفوا في الكتاب ها هي هادي، وكاينه سيبوره اخرى غادي تشوفوها من بعد. هنايا كاين هذا الفلتر بحال ال pop filter الاخوان اللي كيكون في داك الفيلم، غير هذا بشكل واعر، يعني شكل الصراحة زوين غيعجبكم بزاف ها هو. وما تنساوش راه المايك الاخوان راه RGB، يعني فيه الالوان، كيجي معاه câble type C ديالو، هانتوما câble type C الاخوان، الراس ديال ال USB حتى هو باش يركب مع ال PC. الصراحة هاد اللعيبة ديال ال USB الاخوان كتجي مزيانه احسن من المايكات القدام كيكون فيهم داك الكابل عادي بحال ديال les زياد، الصراحة كنلقاو فيه مشكل. نخليو المايك على جنب الاخوان. كما كتشوفوا كتجي مع السيبوره الاولى اللي هي هذه، اللهم بارك، كتجي في البيضة الاخوان، سيبوره ناضيه الصراحة، كلشي ديالها ناضي كما كتشوفوا. هادشي كلشي الاخوان غنخلي لكم في ال description اللي بغى يتقدا ولا شي حاجة. هذه هي السيبوره الاولى، وغادي ندوزو دابا للمايك الاخوان اللي غادي تشوفوا معايا هو هذا. انتم كما كتشوفوا الاخوان على المايك اللهم بارك، مع سيبوره اخرى اللي ما عندوش مثلا فين يعلق هادي ولا شي حاجة كيدير هاد السيبوره هادي، هي كيتحط بحال هكا الدراري. بلاتي نوريكم هكا، نديرو لهاد الشيء هكا باش ما يطيحش لينا، ونديرو الكارطون. ها انتم الاخوان كما كيجي المايك بحال هكا، تقدر تهضر، تقدر تجي تركب فيها هاد اللعيبة هادي ها هي. بسم الله، وقيلا كتركب الا ما خفت نكذب هكا اخوان. غنركبوا ال pop filter ديالو كما قلت لكم، غادي تجيو تركبوه هنايا، هي راه بلاصتو باينة الاخوان، simple، كتجي بحال هكا كتدفع صافي شدات بلاصتها هي، باش كتعاونك الاخوان انك ما يبقاش مثلا نديرو فهمتوا. المهم كتكون الصوت نقي. دابا غادي نجرب لكم انا ال RGB فيه، وغنوريكم واحد اللعيبة خاصية اللي الصراحة عجبتني بزاف. وكما كتشوفوا التحت ديالو الاخوان ها هما، بلاتي نجمع لكم الرجلين، فيه بلاصة type C الاخوان اللي هو هذا، فيه بلاصة ديال شنو هي هادي ديال ال casque الاخوان الا بغيتي دير ال casque، وفيه هاد البلاصة ديال الاخوان ديال كتزيد الصوت وتنقص الصوت، يعني على حسب انت شنو بغيت، واش بغيتي مثلا يكون كيشد لك الصوت بزاف ولا بغيتي يكون قليل. المهم غنركبوا حنا الكابل ديال ال type C الاخوان، بسم الله، ها هو كما كتشوفوا دابا ركب. نحلوا السيبوره بحال هكذا، والخيط الصراحة عجبني طويل طويل، يعني الخيط طويل انتم الاخوان، يعني واخا يكون كاع عندك بيرو مثلا بعيد ولا شي حاجة وراه خيط راه طويل هكا. كيجي الاخوان المايك بحال هكا ديالنا اللهم بارك، تحط بحال هكا وتخدم صافي تريح. دابا تريكوردي فيديوهات ديالك ديال اليوتيوب ديال البودكاست، بغيت تريكوردي مع الدراري فيديوهات، بغيتي تهضر في ديسكورد، اي حاجة الاخوان. هذا المايك هذا غادي يعجبكم بزاف. الحلقة الجاية ان شاء الله الاخوان غنتيستي لكم المايك في الصوت ديالو، غادي نوريكم بلا فلاتير وبالفلاتير، وغنوريكم كلشي من A حتى Z، وغادي نجربوه في ال PC الاخوان، وغادي نشوفوا الصوت ديالو غيكون مزيان. حاجة اخرى اللي قلت لكم قبيلة غادي نقول لكم اللي عجبتني بزاف هي هذه، هاد البوطونه الاخوان هذه كتكون في المايكات اللي كيكونوا واعرين اللي غاليين. هذه الاخوان اللي كتكليك عليها مثلا جا عندك ما تضرب لهم تبقى تقطع من ديسكورد تبرز الدراري كتورك عليها هذه بحال هكا، كيعطيك اللون الاحمر الاخوان، يعني الصوت راه تقطع، يعني بلا ما تبقى انت تتعذب كتكون قدامك en face. انا دابا غنكليك عليها غتطلق ليا ال record، انا دابا غنهضر عادي، ولكن une fois غنكليك عليها بحال هكا تقطع الصوت الاخوان. المهم الاخوان هادشي كامل راه شريتو الاخوان من فلوسي، انا راه تيمو ما داير معايا حتى شي عرض ولا شي حاجة، ولكن غتلقاو واحد ال code promo الاخوان في ال description عندي كيحيد لكم 30% الاخوان. فاش دخلت نشريتها انا عطاوه ليا، داكشي علاش بغيت نبارطاجي معكم. غتدخلوا انا ما غنستافد منه حتى شي حاجة، ما غنربح منه والو، غتدخل غتكوبي داك الكود غطابيه في في سميتو في التليفون ديالك. لا تكون اول مرة دخلتي تيمو غيحيدو 30%، يعني ما غيحيدوش لك مثلا les produits اللي كتسمع غتاخذ 3 فابور ولا 9، غيحيدو لك 30% في ال produit وغتشري اي حاجة اللي بغيتي. غتشري المايك، غتشري شحال من حاجه. الصراحة المايك عجبني من هادشي كلشي، والله عجبني المايك الاخوان. les produits الاخرين اللي commandيت بحال ال support ديال ال PC portable ولا هاد ال RGB هذا ولا شي حاجه، راه demandيتو غير باش نكمل الطلبيه، باش نشوف هادشي عندهم كي داير الصراحة ونجرب. ولكن من اليوم فصاعدا يعني الاخوان راني commandé من تيمو. هادشي اللي كاين في هذا الفيديو ديال الاخوان. نتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله اللي غنجرب لكم فيه الصوت ديال المايك ونشوف واش جوده زعما اللي واعره. ولكن من ناحية دابا ال design ولا الكرتون الاخوان والتغليف وكيفاش وصلني، اللهم بارك، يعني 10 على 10، ما عندي ما نقول. كان معكم بارتو في هذا الفيديو، نتلاقاو في واحد الفيديو اخر، يلاه تهلاو.